السلام عليكم، معاكم الأنس. الفيديو ده له تقييم وله استعراض لأي منتج من منتجات الفيب. الفيديو ده تصحيح لمعلومات خاطئة واردة ومنتشرة بكثرة عن الفيب. ندخل في الموضوع مباشرة. الكثير من التداول في الفترة اللي احنا فيها دي، وهتشوفوها في فترات أخرى سابقة ولاحقة فيما يخص الفيبينج. التداول ده عبارة عن إيه؟ عن أخبار عن وفاة الناس بسبب استخدام الفيب. طب هل الكلام ده صحيح؟ غير صحيح. غير صحيح ليه؟ لأنه غير كامل. كونه غير كامل لما انقل لك جزء من الصورة فأنا ضحكت عليك. طب إيه هي الصورة الكاملة؟ أحكي لكم الحدوتة. ماذا حدث يا سادة؟ اللي حصل باختصار شديد جدا إن الناس اللي توفاها الله استخدموا مادة اسمها THC. مادة ال THC دي أحد المواد المستخرجة من شجرة الماريجوانا. طب هل ده خبر صحيح وكامل؟ لا برضه، لأن هذه المادة مقننة في بعض الدول والولايات بتصاريح طبية وبسن معين، ولا تصرف غير للشخص المستفيد الأول شخصيا. يعني ما ينفعش تشتريها أونلاين، وما ينفعش تجيبها غير من المكان المسؤول عن بيعها برقم تأمينك الاجتماعي أو زي رقمك القومي أو رقمك المدني، ولا تباع دون معرفة الشخص نفسه. يعني غير هوية المشتري هذه المادة لا تباع، زي الأدوية التي لا تصرف غير بروشتة أو بوصف الطبيب. تمام؟ طب إيه اللي حصل؟ اللي حصل إن الناس اللي استخدمت المادة دي جابتها من خارج الولايات المصرح بيها، ومن خارج الأماكن المشرف عليها في إنتاجها. إذا باختصار شديد سوق سودا اتجابت من بلاك ماركت او من سوق سودا. سوق سودا يعني ايه؟ يعني مضروبه، يعني ممكن يكون فيها اي حاجه واتعملت باي طريقه توفيرا لانتاجها. يعني مثلا لو هو هيستخدم جرام واحد، السوق السودا يقول لك اضرب يا معلم، حط عليها اي حاجه، خلي الجرام ده 5. وده اللي حصل. مراكز CDC اكتشفت ان الماده اللي تم استنشاقها هي احد مركبات فيتامين اي اسيتيت، وهي ماده موجوده في السبلمنت وفي الحاجات المكملات الغذائيه، ولكن ليست مصنعه لاستنشاقها. ما ينفعش تدخلها رئتك، ممكن تاكلها ممكن تشربها، ولكن ما ينفعش تستنشقها. ده اللي حصل. دي الماده اللي لقوها بعد التحليل. استخدامهم بقى لهذا السائل اللي جاي من بلاك ماركت المضروب ادى الى انهيار رئتهم في خلال ايام. DeGrave says it was this vape cartridge that contained THC that took his brother from a healthy 20-something to this. ايه علاقة ده بقى بالسوائل التي تحتوي النيكوتين المتداولة في كل الدول اللي حوالينا واللي الناس بتستخدمها للامتناع عن التدخين؟ ولا حاجة. العلاقة الوحيدة فقط ان هي استخدمت في نفس الجهاز، لكن هي لا علاقة لها بالمادة. عارف بالظبط كأني بقول لك ايه؟ كأن واحد خد حقنة هيروين وراح مات، يطلع واحد يقول لك امنعوا الحقن. هو ده بالظبط اللي حصل. بالظبط كأن واحد ذبح واحد بسكينه، فيطلع حد يقول لك امنعوا السكاكين. يا جماعه احنا بنقطع بيها الاكل. لا امنعوها، في واحد مات. الادويه الفعاله بتتاخد عن طريق الحقن. لا امنعوا الحقن، في واحد مات من الهيروين. هو ده بالظبط اللي حصل، وهو ده التوجه والضغط اللي حاصل من كل حته عشان خاطر توصل نفس الصوره دي للمستخدم او للشخص اللي بيستخدم هذا الجهاز للامتناع عن التدخين باختصار شديد. طب الخبر ده وصل للمرحله دي ازاي ولمصلحه مين؟ اذا عرف السبب بطل العجب. الخبر ده بدأ من وكالات أنباء أمريكية، ثم تداولته بجهل شديد وكالات الأنباء المحلية. كوبي وبيست. صحفيين ما بتشتغلش، ما بتتحرش الحقيقة. ياخد الحاجة كوبي يحطها بيست عشان خاطر يعمل خبر، عشان الأستاذ رئيس التحرير عايز منه النهاردة يملى الجورنان وننزل نقول كلمتين حلوين كده عشان خاطر إيه، ما ينفعش ننزل بالجورنان فاضي. ده اللي بيحصل حرفيا. وتلاقي بقى خبر جاي لك عباره عن ايه؟ كتب الف شين ميم. نعم، كتب حماده. طب ما انا يا جماعه سهل جدا اكتب لك كتب مينا في دراسه من كارولينا ان مياه اكوا فينا عملت وسوت فينا، وانت تصدق عادي جدا. طالما ما فيش مصدر للخبر يبقى ما فيش خبر. طالما ما فيش شخص قام بالبحث باسمه وبشخصه يبقى ده ما حصلش. ممكن اقول لك اي حاجه في هذا الاطار، وحضرتك من جهلك الشديد بعدم تتبع مصدر الخبر بتصدق. لا ومش بتصدق بس، ده انت كمان بتنشره. يعني لو الجورنال او صفحته على السوشيال ميديا فيها 50,000 بني ادم ولا 200,000 بني ادم، فانت السبب في ان اللي شافوا الخبر ده ملايين البني ادمين الاخرين، بس بدوستك على كلمة شير بجهل شديد. نرجع تاني للخبر. الخبر من وكالات انباء امريكيه، تمام، وانتشاره بشده كان خارج من امريكا، والتداعيات اللي اتعملت عليه والدوشه اللي حاصله في كل ولايه عندهم فيما يخص الفيبنج بدات من امريكا. طب ايه ده؟ طب ايه مصلحة أمريكا في الموضوع؟ أنا هنا مش بعني أمريكا كاملة، لأن في أشخاص حقيقي مهتمين بصحة مواطنيهم وبيعملوا اللي يقدروا عليه لدحض هذه الإشاعات والترويج للفكرة الخاطئة. طب اشمعنى أمريكا؟ عشان باختصار شديد التبغ
والسجاير اصلا صناعه امريكيه ولا تملك منه القطاع الاكبر في العالم بمنتهى البساطه. طب ايه علاقه ده بصناعه التبغ؟ اللي ما بيشوفش من الغربال يبقى اعمى. سنويا بيتحول ملايين المدخنين لهذا الاختراع وبيتوقفوا بيه عن التدخين وما بيرجعوش تاني. اذا انهيار عنيف في مبيعات التبغ وتحول الكثير من الناس لهذه الصناعه. ماني توكس، لغه الفلوس. ثم تطلع لك بقى ولايه تقول لك احنا هنمنع الفيبنج، ولايه اخرى تطلع تقول لك احنا كمان هنمنع الفيبنج وبندرس حظر المنكهات او الاطعمه اللي في الليكويد. دي قصه هنتكلم عليها كمان شويه. لو قرارات المنع بهذه السهوله ومن اجل صحه المواطن ايا كان في اي دوله في الدنيا، فالسؤال المباشر هنا لماذا لم يمنع التبغ والسجاير اللي واضح وضوح الشمس وبمنتهى الجلاء انه يقتل مئات الالاف سنويا؟ يعني عدد وفيات التدخين اكبر من عدد وفيات الحروب في بعض الاحيان. ليه؟ سؤال بسيط جدا جدا عايز اجابه مباشره. لماذا لم يمنع التدخين حتى هذه اللحظه طالما قرار المنع بيحصل بمنتهى السهولة؟ ليه؟ الأحرى مين إنه يمنع؟ ليه تكتفي بكتاب التحذير فقط لا غير على علبة السجاير تقول لي هيؤدي إلى الوفاة وفي 85 مادة مسرطنة وهتوحشنا لما تشرب منه؟ لا يا راجل، هو أنت كده خايف عليا؟ لما تبيعها لي بإيدك وتكتب لي عليها تحذير أنت كده خايف عليا؟ تبخير سوائل النيكوتين بقى اللي موجودة في الفيب بريئة براءة الذئب من دم ابن يعقوب من هذه الوفيات بمنتهى البساطة وبمنتهى الاختصار. تتبع الأخبار كاملة وما تقراش الهيدلاين، اقراه كده لو كان خبر سليم مش في جريدة صفرة وشمال وفي وكالة أنباء يعني تدعي الاحترام، مع العلم إن الجميع وكالات الأنباء بتخدم أجندات القائمين عليها وموجهيها بمنتهى البساطة. مفيش وكالة أنباء بيور صافية 100%، كل وكالة أنباء عندها أجندة بتخدمها ومصلحتها بتخلي الأخبار وتوجيه الناس وقارئيها ومتابعيها يتم بناء على ما تنوي أن تفعله. عدد وفيات مدخنين السجاير قد ايه في السنة؟ عدد الناس اللي بتتوفى من السجاير سنويا يتعدى 8 مليون بني آدم. 7 مليون منهم مدخنين مستخدمين للسجاير، و1.2 هم اللي بيدخنوا سلبيا، هم الناس المحيطين بالمدخنين. والإحصائيات دي أنا مش من عندي، الإحصائيات دي إحصائيات منظمة الصحة الدولية. يعني بحسبة بسيطة جدا سيداتي سادتي، في 22,000 بني آدم بيموتوا يوميا من السجاير. السؤال بقى المباشر، فين دول من الصحافة؟ فين دول من مواقع الإخبارية ووكالات الأنباء؟ مفيش، الخبر مش موجود. ليه؟ هم مش بيموتوا يا جماعه فعلا؟ مش ليهم اسامي؟ مش ليهم اهالي؟ طب هم ما بيكتبش اساميهم ليه؟ ما بيتعملش عنهم اخبار ليه؟ ما بتوجهش الناس للحقيقه ليه؟ ليه ما بقومش من النوم كده في موقع انباء بلاقي صباح الخير عدد وفيات النهارده ل 22,000 بتوع النهارده؟ ليه ما فيش خبر من النوع ده؟ ليه الصوت كان عالي جدا لما ناس استخدمت الجهاز فقط بتاع الفيبنج وشربت عليه اللي احنا قلنا عليه؟ ليه؟ انها الاجنده. لان ببساطه لو كتبت عنهم ما فيش سجاير تتباع. ان انا لو قمت من النوم كل يوم الصبح لقيت 22,000 بني ادم ميتين، انا مش هشرب سيجاره تاني مهما كان المزاج، مهما كان الكيف، مش هشرب سيجاره تاني. ده ما بيحصلش للاسف الشديد، لان الموضوع عباره عن خدمه مصالح فقط لا غير، لا علاقه له بشفافيه الجريده او وكاله الانباء بمنتهى البساطه. نعدي الحته دي، نيجي بقى عند احد القرارات الاخرى اللي بيحاربوا عشان خاطر يعملوها، وهي منع المنكهات في الفيبنج. المنكهات دي اللي هي الفليفرز، يعني اللي هي النكهات اللي بتستخدم في سوائل النيكوتين المستخدمه للاقلاع عن التدخين. بصوا بقى هنا يعني الموضوع ده عامل ازاي، عشان الموضوع ده مركب جدا. باختصار شديد جدا، هم عايزين يعملوا ايه؟ عايزين يمنعوا النكهات من سوائل النيكوتين ويحتفظوا بنكهتين فقط لا غير، الا وهما نكهه التبغ ونكهه النعناع، توباكو اند مينت، فقط لا غير. الاسباب اللي بيدعوا عشانها ان هم هيمنعوا الفليفرز بصراحه اسباب يعني في منتهى العمق الحقيقه. قالك ان المنكهات والاطعمه المختلفه دي بتجذب المراهقين، انك تعمل لي فراوله وتعمل لي تفاح وتعمل لي كاستر وبسكوت وبتاع، فانت بتجذب بيهم المراهقين. هو ايه يعني؟ هم مراهقين بس هم اللي بيحبوا الاطعمه المختلفه، ولا احنا ملناش نفس مثلا يعني الكبار، ولا ايه؟ مش فاهم. سبب مش منطقي بصراحه. موضوع جذب المراهقين ده يتم السيطره عليه حكوميا من خلال اي دوله، قانون يشرع البيع من اول سن معين. اولا مفيش مشكله صحيه واحده، لان احنا قلنا ان انت عندك 8 مليون للتدخين، 0 وفيات من الفيبنج سنويا. يعني احنا بحسبه بسيطه كده من 2007 ل 2017 دول 10 سنين وسنتين 12 سنه، لو ضربنا 12 سنه في 8 96 مليون بني ادم يا ساده في الكام سنه اللي فاتوا دول راحوا ضحيه التدخين مقابل 0 من الفيبنج. اعتقد حسبه يعني لو انت مش شايف فانت شايفها. طب سؤال مباشر جدا
هي دي مش لازالت نكهات؟ يعني هو طعم التبغ ده وطعم النعناع اللي موجود في سوائل الفيبنج مش لازالوا نكهات؟ طب اشمعنى دول؟ هنا بقى يكمن الخبث الشديد وراء المطالبه بذلك ببساطه شديده جدا، عشان مفيش سجاير بالفراوله، مفيش سجاير بالكاستر، مفيش سجاير بالكريمه، مفيش سجاير بالعنب. ايه المغزى برضو من ده؟ تعال نفترض كده السيناريو الاتي، ان الفيبنج منع فيه كل الفليفرز اللي في الدنيا، واصبح عندنا نكهتين فقط لا غير، طعم التبغ وطعم النعناع، ده في الفيبنج وموجودين في السجاير. هنا بقى يكمن الخبث، ان هو عايز المستخدمين اللي بيطلبوا النيكوتين يجدوه في حلين شبه بعض جدا، واحد فيهم اسهل من التاني، علبه ولع شكرا. واحد تاني عايز بس تفهم، يقول لك محتاج شويه معلومات زياده، which is مش كل الناس عندها القدرة على ان هي تعرف معلومات زيادة. فمين الاسهل هنا؟ السجاير. وبالتالي هينتج عنه ان هو ضامن حصة من مبيعات السجاير لفترة اطول من الزمن حتى في وجود الفيبنج. وهو ده مسمار جحا اللي هو سايبه جوه، عشان خاطر لما يبقى في اختيارات هما شبه بعض، الحصول على احدهم اصعب من الاخر، فبالتالي نتجه للاخر. جيب علبة سجاير تقطعها وخلص الموضوع على كده، وبعدين بقى افهم لما اجي اموت افهم ان هي كانت اكثر ضررا. ده بالظبط اللي بيحصل. واحد المحاولات يعني سئلت عنها كذا مرة من حضراتكم، جهاز عاملينه احد شركات التبغ عشان يقوم بتسخين السيجارة وليس حرقها، وناس كتير جدا سألتني عن رأيي في الجهاز ده. رجاله الموضوع واضح وضوح الشمس، ما عملناش حاجة، هي بس بدل ما ولعتها انت سخنتها. هل المواد الكيميائية اللي جوه السيجارة اتشالت؟ لا. هل المواد المسرطنة اتغيرت؟ لا. هل اي حاجة حصلت؟ لا. كل الفكرة بس ان شكله بقى حديث شويتين، لكن نفس النتيجة بنفس الاداء. هو بيكتب لك ان هو افضل صحة، مفيش حاجة اسمها صحي، ما ينفعش اقول عليه ده بديل صحي. يعني حتى في الفيبنج انا دايما بستخدم تعبير اقل ضررا، لان ده مش فيتامين، ده مش ده مش حاجة تخليك احسن، ده بديل لعادة سيئة، ولكن بديل اقل ضررا بمراحل. خلاصا الجهاز اللي هم عاملينه ده برضه بقى، بما ان احنا عندنا نقص في منطقتنا العربية في السادة الباحثين ومراكز البحث المختصة في هذا المجال تحديدا، حقيقي احنا عندنا شرط عنيف هنا، عندنا نقص في الحتة دي بشكل مرعب. طيب اعتمد على الدراسات الامريكية ذات الاجندة ولا ادور على مصدر اخر موثوق منه؟ طب ايه هو المصدر الاخر الموثوق منه حتى لحظة تصوير هذا الفيديو؟ انجلترا. باختصار شديد، انجلترا لديها منظمة تدعى منظمة الصحة العامة Public Health England، وهحط لكم الاكونت بتاعها في تويتر وكل اللينكات الخاصة بيها في وصف الفيديو من تحت. ارجوك بص عليهم وشوف الناس دي كاتبه ايه. في عز الدوشه اللي اتعملت على وفيات مستخدمين التي اتش سي المضروبه في السوق الامريكي، اصدرت تغريدات او تويتات بتقول ان احنا موقفنا حتى هذه اللحظة ثابت من الفيبنج ولم يتغير منه شيء، وانه اكثر امانا واقل ضررا من استخدام سجائر التبغ ب95%. 95% اقل ضررا بمنتهى الوضوح. انجلترا هي الدولة المحايدة الوحيدة اللي شفتها حتى هذه اللحظة اللي من اول يوم خرج فيه الفيبنج لحد النهاردة ما بتكتبش تقارير بلح، بتكتب تقارير دقيقة، ومن اول لحظة رشحته ومن اول لحظة وجهت المدخنين. عندها النهاردة كانت بتصرف ميزانية مهولة على علاج المدخنين، ميزانية وزارة الصحة بتاعتهم قلت لان هم مش محتاجين يصرفوا على الناس هذا الكم من الفلوس في علاجهم، الناس بتعالج نفسهم باستخدام هذا الاختراع. انجلترا دولة عندها محلات للفيبنج داخل المستشفيات، عندها توعية للفيبنج في كل مكان في الدنيا، لان صحة المواطن بتاعها اهم بكتير من مكسب او ضرائب جاية من التبغ. وتقدر تشوف ده بعينك في كل منظمات انجلترا وقوانينها الخاصة بالفيبنج. اذا انا مرجعش لامريكا، اذا انا مستحيل ارجع لدراسة امريكية او مصدرها حكومي امريكي، لان هم ليهم اجندة واضحة جدا. مبيعات التبغ وضرايبه اثرت على مدخول الدولة، واللي ما بيشوفش من غربال يبقى اعمى. تابعوا البي اتش اي منظمه الصحه العامه الانجليزيه وشوفوا بيقولوا ايه. عندهم ارتكلز واخبار لدحض جميع الاشاعات السابقه، وموضحين لك تماما المعلومه الخاطئه بتاعه الناس اللي متخيله ان النيكوتين هو مصدر الضرر اللي في السجاير، وده مش حقيقي. النيكوتين مش مصدر الضرر اللي في السجاير، النيكوتين اضراره الصحيه تكاد تكون مش موجوده وناتجه فقط عن سوء استخدامه او اوفر دوز او جرعاته الزياده. زي اي شيء في الدنيا لو خدت منه جرعات زياده هتوحشنا. سكر، ملح، اي شيء في الدنيا زاد عن حده انقلب ضده، النيكوتين واحد منهم. ضغطوا على الشركات بشده، الامريكان طبعا مش الانجليز، ان هم يكتبوا التحذير الاتي على منتجات الفيبنج: This product may contain nicotine. Nicotine is addictive substances. يعني هذا الشيء يحتوي على النيكوتين. النيكوتين ماده تسبب الادمان. طب يا معلم التحذير ده على فكره عارف ينطبق على ايه بشده؟
على البطاطس. والله البطاطس تحتوي على النيكوتين، ومفروض لما انزل اي صوره منتج فيه بطاطس احط عليه هذا التحذير. انا مش لاقي حاجه امسكها، مش عارف اقول لك ان هو مضر، مش عارف، فانا بقول لك دراعك لا معلش اكتب الكلام ده على المواد بتاعتك. حاضر يا معلم نكتب، ايه المشكله؟ فيبدو الموضوع كانه تحذير شبه تحذير التبغ، اللي هو هذه الماده تسبب السرطان وهتدمر لك رئتك وخطر على اولادك ومش هينفع، مش هي التحذيرات القاتله دي، بس في نفس الاطار بنفس النسبه، فيهيئ للشخص الذي لا يعي تماما مضمون التحذير ان هم شبه بعض، which is برضه شيء خبيث جدا. خلاصة الكلام بقى، عشان خاطر احنا هنا محتاجين وقفه مع نفسنا لنفسنا. ازاي؟ سيبك بقى من مين بيقول ايه، انسى بقى كل المصادر اللي في الدنيا، ايهم تثق فيه وايهم ما تثقش فيه، واعرف بقى المعلومه منك انت. ازاي؟ انزل يا صديقي، روح لمركز اشعه، اطلب اشعه اكس راي على صدرك، بس كده. وانا اول واحد هحط لكم صوره اشعه الاكس راي بتاعتي شخصيا هنا، وريها للطبيب. ما تقولوش ان انت بتفيب او مش بتفيب او بتدخن، كنت بتدخن او غيره. ليه بقى؟ لان للاسف الشديد يعني الكثير من الاطباء في منطقتنا يجهلوا موضوع الفيب ده تماما، وبيستقوا اخبارهم برضو من الجرايد الصفراء اللي بتكتب كلمتين اي كلام غير محسوبه، بيقرا الهيدلاين فخلاص هو بيكون كده مضمون السجاير الالكترونيه اداه قاتله جديده في المش عارف مين. خلاص هو تخيل ان هو كده. انا واحد من الناس كنت في يوم من الايام في طوارئ احد المستشفيات مع صديق عند كسرت رجله، داخلين مع بعض الطوارئ، قابلتني طبيبه شابه يبدو عليها الوعي، شافتني ماسك بود في ايدي، بتقول لي ايه ده انت لازم تبطل البتاعه دي حالا، دي اخطر 100 مره من السجاير. سالتها سؤال واحد بمنتهى الهدوء، قلت لها اخطر ليه؟ قالت لي فيها مواد سامه جدا وهتموتك. قلت لها قولي لي اسم ماده واحده منهم. الرد كان بالظبط كده، مفيش رد، مفيش معلومه. ليه؟ لان هي قرت الهيدلاين وقرت الخبر وما مشيتش ورا المصدر، زي اغلب الناس التي تقرا الاخبار تتحرش عن مصادرها، فبالتالي بلح. لما تلاقي خبر مكتوب عليه كتب الف مش عارف الف عين كاف، ولا كتب دراسه مش عارف مين، طبعا مفيش مصادر، طبعا مفيش لينكات للابحاث واشخاص ورا الكلام ده حقيقيين موجودين، يبقى ده ما حصلش. ما تضيعش وقتك ووقت غيرك في نشره والسؤال عنه، لان ده فيكشن، خيال من وحي كاتبيه واجندته. طيب نعمل احنا بقى في اللخبطه اللي احنا فيها دي؟ نمشي ورا مين؟ امشي ورا نفسك. الحل البسيط المباشر، انزل تشيك على نفسك، روح مركز اشعه، اعمل اكس راي على صدرك، وريها لطبيبك، قول له ايه رايك في الرئه دي. لو ما قالكش ان الرئه دي سليمه 100% ومفيش اي شيء يبدو عليها، تعالى قول لي بقى الفيبنج ده مضر بشخصك، وانا ساعتها هصدقك. طب لو قالك ان هي سليمه 100%، هطلب منك طلب، وهنبدأ حملة من الناس للناس ابتداء من هذا الفيديو. انشر صورة رئتك على صفحتك الشخصية، حتى لو ما كنتش بتنشر صورك الشخصية، رئتك مش عورة عادي جدا، نزلها تحت الهاشتاج ده My Lungs Checked، وبالعربي اكتب هذه رئتي. بلغ محيطك ومجتمعك وجيلك وكل اللي حواليك بما يحدث بالداخل لديك. انت هنا الوضع عامل ازاي؟ انا سليم ولا لا؟ مش هدعي قراءة تقارير ولا هدور على مركز ابحاث، انا هسأل رئتي انت عاملة ايه؟ قالت لي تمام، اوري للناس كلها الحقيقة. دي صورة رئتي اهي، وانا من هنا ببدأ هذه الحملة. طيب تعالوا نبص بس اقرب على هذه الاشعة بتاعت الرئة كده، الاكس راي دي الرئة اهي سليمه ولله الحمد، كل حاجه في التقارير بتاعتها بتقول ان هي ما فيهاش اي مشكله من اي نوع. طب ايه العلامات الحمراء اللي انا حاططها دي؟ العلامات الحمراء دي فقط عشان اقول لكم ان الحاجات دي موجوده منذ زمن طويل معايا، من عدوى جات لي وانا صغير، والجهاز المناعي تعامل معاها بانه احاطها بطبقه كلسيه من الكالسيوم عشان خاطر يمنع انتشار العدوى اللي جات لي دي ساعتها. يعني نظام مناعي ربنا خلقه لنا جوه رئتنا ولله الحمد والمنه. ده اللي حصل قبل كده، وما حصلش فيها اي ابديت من سنين طويله، ومش مأثره عليا ولله الحمد لغايه دلوقتي. ابدا بنفسك، اسأل طبيبك الرئة دي اخبارها ايه، هيقول لك سليمة 100%. دي مش دعوة للفيبنج، دي دعوة للتوقف عن التدخين، عن الضرر اللاحق بالرئة الواضح ومسبباته يعني واضحة كعين الشمس، واستخدام الحل الاقل ضررا ونشره والمساعدة في انتشاره. لان حتى لو الحكومات فكرت توقفه، عارف النتيجة هتبقى ايه؟ هيبقى بلاك مارك، لان انت خلاص مش هينفع تمنع الفكرة، تو ليت، اتاخرت. كانك النهارده في عصر الموبايلات وجاي تقول لي من فضلك لا ارجع استخدم التليفون ابو سلك تاني عشان خاطر ده مضر. ازاي صدقك؟ ازاي امشي وراك بعد ما كان اصبح بالنسبه لي عندي حل للتواصل مع الجميع من اي مكان انا فيه؟ ترجع تقول لي معلش ارجع لكابينه في الشارع، وتخش تقول للسنترال تقول له القاهره اديله رقم التليفون. خلاص حبيبي تو ليت. نفس الكلام بالظبط بيحصل في السجاير
وفي الفيبنج. كمان كام سنه انا بقول لكم اهو، سواء كان كتاب لي العمر او لا، السجاير دي هتنتشر في الدول الاكثر جهلا، ان ده هيبقى اخر ماركت ليها. بعد كده باي باي، مفيش سجاير تاني بمنتهى البساطه. الحرب كلها من شركات التبغ على ان ده ما يوصلش للمرحله دي ونرجع نبيع سجاير مدى الحياه، لان اصحاب هذه الشركات بدون التطرق لاسماء انت متخيل ان عنده بروجكت هياكل ولاده الشهد، لان الناس عمرها ما بطلت سجاير. فجاه طلعوا شويه شباب صغيرين مبتكرين اخترعوا الحل البديل، لم يملك السيطره عليه جن جنونه. ده اللي حصل بالظبط. سألتش نفسك سؤال؟ شركات السجاير ممنوعه من الدعايه من حوالي اوائل التسعينات كده تقريبا، اذا كنت فاكر صح يعني. مفيش اخر اعلان شفته انت للراجل الجميل الكاوبوي اللطيف ده، والناس دي الناس الكبار في السن شويه اللي عاشوا الثمانينات شافوه في الثمانينات. كل شركه في الدنيا عندها ميزانيه دعايه. اين تصرف ميزانيه الدعايه؟ انت عرفت الاجابه لوحدك. على صحفيين معدومين الضمير، وعلى اماكن ومنافذ في دول بإمكان رشوتهم لمنع دخول هذه المنتجات التي قد تضر مصلحة التبغ. فول ستوب. ده مكان الفند الجديد للدعايه. دي الميزانيات بتوجه كامله هنا، لان هو ما عندوش فرصه ان هو يعلن عن سجاير تاني زي ما كان بيعلن. فالحل الوحيد ايه؟ اشوه صوره البديل باختصار شديد. فانت يا صديقي تملك الاختيار. اختار مصيرك. ساهم في نشر هذه الوعي لجيلك وللاجيال اللي جايه. خلي الناس تشوف رئتك من جوه عامله ازاي للجميع. مش هنقول لهم بحث، هذه الصوره اصدق من 1500 بحث، لان دي صوره رئتي انا، ده الواقع بتاعي انا. لما يجي حد يقول لك اصل في بحث بيقول اهو، ما تقوليش بحث، اهي ادي النتيجه. فما تدورليش على اي جرايد مسمومه او اي وسيله لبث الاخبار التابعه للاجندات، وسيب الحقيقه الواضحه اللي جوايا هنا. مفيش منطق بيقول كده. وطبعا لما تيجي تعمل كشف على رئتك ارجوك ما تبقاش شخص مدخن بيميكس ما بين الفيبنج والسجاير، لان انت كده صدرك هيبقى فيه سجاير برضه، هيبقى متنيل عن عينه. الكلام ده موجه للمبخرين فقط لا غير، الساده اللي امتنعوا عن التدخين منذ فتره واصبحوا مبخرين فقط لا غير باستخدام سوائل النيكوتين فقط لا غير، دول اللي يعملوا فحص الرئه. لان انت لو بتشرب لك سيجاره واحده في اليوم رئتك لا زالت ملطخه ومتنيله على عينها. ماشي. عايز اشوف بقى رئات الشباب. طلعوا لي كده، كل واحد طلع لي رئته كده يحطها لي على البلاتفورم المناسب ليه، سواء انستجرام، تويتر، فيسبوك، اي حته تعجبك، واعمل لي تاج او منشن فيها، وانا اوعدكم ان انا هتابع الهاشتاج ده بشكل دوري، لان احنا عايزين الهاشتاج ده مش بس يبقى في منطقتنا العربيه، عايزينه ينتشر لجميع المبخرين في كل انحاء العالم، عشان خاطر الرساله تبقى واضحه وصوت عالي جدا، تبقى باينه لجميع الساده المسؤولين يفهموا ان دي رئات الساده اللي توقفوا عن التدخين باستخدام هذا الاختراع، وتبين العالم كله ان الرئات دي سليمه 100% ولله الحمد. تمام. وهطلب منكم طلبين في هذا الفيديو. الطلب الاول، هطلب من حضراتكم التعليق على هذا الفيديو بالاتي: سن حضرتك، كنت مدخن ايه وقد ايه، يعني بتشرب شيشه او سجاير وكان كام سنه، او قد ايه فتره التدخين اللي انت دخنت فيها دي، وتوقفت عن التدخين باستخدام الفيبنج من قد ايه، باستخدام فليفر ايه او طعم ايه، ونسبه نيكوتين كام، وصحتك دلوقتي عامله ايه. اكتب لي ده في سطرين بالظبط في التعليق. عايزين اي حد هيعدي مرورا على هذا الفيديو ما ياخدش رايي انا، ياخد رايي وتجاربكم، خلاصه تجربتي وخلاصه تجربتكم. اكتبوا ارائكم وخلوا كل من هيعدي يعرف ايه اللي بيحصل وايه الحقيقه. الطلب التاني بقى هطلبه لاول مره في تاريخ القناه. انا عمري في حياتي من ساعه ما ابتديت هذه القناه من 4 أو 5 سنين ما طلبت ان حد يعمل شيرنج للفيديو او حد ينشر الفيديو. ليه؟ لان شايف ان دي حريه شخصيه تماما ومبنيه على اقتناعك. انا بطلب منكم النهارده نشر هذا الفيديو على اوسع نطاق، ولاي حد انت عارف ان هو شاكك في حقيقه الوضع خليه يشوف الحقيقه، وخليه يشوف تجارب الاخرين اللي مكتوبه في التعليقات، وخليه يتابع الهاشتاج بتاع مايلاندز تشيكت عشان يعرف رئات الناس دي عامله ازاي وشكلها نضيف ازاي. واي حد النهارده بيشوف الفيديو ده هو مدخن سجاير وقرر انه يبطل ويتجه للفيبنج، ارجوك قبل ما تتجه للفيبنج انزل اعمل الاكس راي دي الاولانيه وصدرك بايظ ومليان خنتريش، وبعد 6 شهور اعملها تاني بعد الفيبنج وانت ممتنع تماما عن التدخين، وشوف الفرق وحطه قدام عين العالم كله. ده انا، دي الحقيقه، مش محتاج راي حد. دي بقى رسالة لسيدي المسؤول أينما كنت وفي أي دولة كنت وتحت أي نظام كنت. اعلم إن لو حضرتك شاركت في منع هذا الاختراع من التداول فأنت حبست كل المدخنين داخل براثن التدخين. ده المخرج الوحيد الفعال اللي أثبت جدارته النهاردة في الامتناع عن التدخين. إذا منعت الناس من استخدامه سواء بقرارك بمنعه أو مساهمتك في منعه، فاعلم إنك مسؤول عن أرواح الجميع وجميع الأشخاص اللي اتحبسوا داخل براثن التدخين بسبب ان هم ما لقوش المخرج اللي يديهم نفس العاده ويوصل لهم نفس نسبه النيكوتين بدون اضرار التدخين. والمنع عمره ما هيكون حل. منع
تداول الفيبنج هيترتب عليه خلق سوق سوداء في كل دولة هتمنع هذا الشيء، مما سيترتب عليه رقابة أقل، مشاكل صحية أكتر. إذا لو حضرتك شخص مسؤول وبتشاهد هذا الفيديو، اعلم من جوه ضميرك إن أنت لو منعت هذا الشيء فأنت بتتسبب في مشاكل صحية أكبر للمجتمع اللي أنت مسؤول عنه، لأن مفيش حد هيتوقف عن إنتاج هذا الشيء، لأن إنتاج هذا الشيء حل مشاكل صحية للكثيرين، ومحدش هيرجع ورا عشان خاطر التبغي يبيع أكتر. مش هيحصل. واعلم سيدي المسؤول أنك إن لم تملك أن تمنع السبب الرئيسي الواضح وضوح الشمس أنه المسبب الأول للوفيات التي ذكرناها من شوية، على الأقل ما تكونش السبب في منع المخرج الوحيد لهؤلاء المدخنين في الهروب من ذلك المأزق، لأنك عاجلا أم آجلا سواء في هذه الحياة أو في حياة أخرى ستسأل عن ذلك. وكالعادة يا سادة، يظل شعارنا في هذه المرحلة أو في أي مرحلة: اطفيها وارميها، عبيها وديها.